نروحو ل HTML تاعنا، نزيدو نكتبو paragraphe، نزيدو نكتبو paragraphe و paragraphe خفيفه. نكتب paragraphe فيها خمس كلمات. ها نكتبو اي paragraphe لهنا باش نديرو ال version deuxième تاع ال projet تاعنا. راني كتبت paragraphe، راني عاود كتبت paragraphe في ال fichier HTML، راني عاود كتبت paragraphe في ال fichier HTML تاعنا يا اخي. Bon جماعة، est-ce que راكم معايا يا اخي؟ كرينا version الاولى تاع ال projet يا اخي. اللي ما فهمش في l'étape الاولى دوك يزيد يفهم لهنا خير. بعد ما نكريو ال version deuxième، قلنا باللي في البداية راح نجيو نديرو p، نديرو paragraphe ونكتبو فيها شوية اي حاجة لهنا. C'est bon، هذا وين. OK، راح نديرو paragraphe ونكتبو فيها، نكتبو فيها جملة هذه يا اخي. دوكا واش من statut رانا؟ OK، est-ce que كاين record؟ Oui، كاين record. OK، modified، يعطيكم الصحة. رانا دركا في ال modified يا اخي، رانا دركا في ال modified، صحيح. بعد ما نكونوا في ال modified واش نديرو؟ رانا دركا في ال modified، باه نروحو لل stage راح نديرو git add. دوكا راكم بديتو تحفظوا les commandes يا اخي. قلنا git init هذه نديروها خطره برك، قلنا git init هذه نديروها خطره برك. OK، عندنا رانا دوكا في وضعية modified يا اخي. باش نروحو لل stage راح نديرو add يا اخي. راني كتبت فقره راني كتبت فقره شغل كتبت هكذا كلمات بك من عندي. كي تحب تكتب فقره وفيها كلمات شغل يديرهم الميكرو وحده، كيف دير؟ راك حليت paragraphe، دير lorem، LOREM، وبعد lorem خير عدد معين، مثلا 8 ولا 5 ولا، وتكا entrée راح يجينيري لك فقره فيها خمس كلمات. كنا نكتبوا مثلا lorem 10 راح يجينيري لك فقره فيها 10 كلمات. هذه هي برك. هذه كي تحب تيستي الفقرات وتكتب فيهم جمل، الميكرو هو اللي يجينيريها. هذه هي. Bon، دركا راح نديرو git add، git add، ونكتبوا ال file name تاعنا اللي هو index.html ونتكاو entrée. دائما كالعادة ما صرا والو، عادي. git add index.html. جماعة شوفوا ال syntaxe راه مهم جدا، يعني كون تبدل ما بين majuscule و minuscule تولي ما تمشيش، تسمى لازم كلشي يمشي قد هكذا. دوك نكتب لكم ال commande اللي هنا عندنا git add index.html، git add index.html. بعد ال git add دايما كاين زوج des commandes يمشيو مع بعضهم، عندنا ال git add وال git commit. بعد ال git add directement نديرو git commit -m ونخليو un message، نخليو مثلا message نديرو مثلا add a paragraph to the file، add paragraph to the file، ونكليكيو entrée. راهي تكريات version واحدة اخرى تاع ال projet تاعنا. درك راهي تكريات deuxième version تاع ال projet تاعنا، ال version الاولى اللي فيها الجملة الاولى تاعنا، ال version deuxième اللي فيها الجملة deuxième تاعنا. OK، الى حد الان تعرفنا على trois commandes. git init اللي هي نكريو un git projet، نديروها مرة برك كل ما نكريو un projet. Git add ناجوتيو ال fichier تاعنا من ال modified state لل stage state، نحطوه في قاعة انتظار. ال git commit نديرو save لل version تاعنا ونخليو un message. الى حد الان est-ce que كاينه حاجة ماشي مفهومه الى حد الان؟ OK، انت تكتبوا لك deux parce que انا راني خلفت سطر وكتبت في الثالثة. OK، ال git init نديروها مرة واحده، bien sûr نديروها مرة واحده. هاي bon جماعه، الى حد الان ال message اللي درناه وين يروح؟ راح يتحفظ في واحد البلاصه، ومن بعد ان شاء الله نروحوا ليها، شغل history هكذا. ومن بعد ان شاء الله نروحوا ليه نشوفوا les commandes تاعنا كامل، les commits اللي درناهم كامل بالوقت تاعهم بكلش. git init نستعملوها باش نكريو projet in first time. بارك الله فيك. الى حد هذا اللحظة شكون اللي ما فهمش اي حاجة ولا اي commande من اللي درناهم دركا؟ Bon، كاتب لك هنا nothing added to commit، معناتها ما درتش من قبل add، لانه باش نديرو commit ما نقدروش fichier في وضع ال modified نديرو له commit، لازم يكون في وضع stage. تسمى دير git add قبل. ها عن بالي هو او مبارطاجي هذا تاعو برك. OK. OK جماعه، شوفوا اللي صراو les erreurs دنقليه. ما تقدرش دير commit وانت لهنا في ال modified. باش دير commit لازم تكون في stage، لازم تكون في قاعة الانتظار، هذه اللي اسمها قاعة انتظار لهنا باش دير commit. الى حد الان عندنا deux versions. يا اخي قبيل جاني سؤال، واش قال لي؟ قال لي باللي هذوك les commits اللي رانا نديروهم وين راهم يروحوا وكيفاه نوصلوا ليهم. هنا تجي عندنا commande جديدة واسمها git log. بعد ما نديرو git log، راح نكتب لكم لهنا git log. بعد ما نديرو git log راح يطلعوا لنا ال commit تاعنا. حنا درنا زوج commit، هم طلعوا لنا لهنا. ال configuration اللي درناها قبيلة هذيك اي بانت الفايدة تاعها دركا، لانه دركا كنا نبداو نقراو يقول لك هنا author شهاب ويكتب لي الايميل تاعي لهنا. سما قبيلة لو كان انا ندير ايميل غلط ولا اسم غلط، راح هنا في la description تاع ال commit راح يخرج لي ايميل غلط واسم غلط. سما لازم نماركي les informations تاعي صحاح. نبدا بال commit الاولى. Bon، هنا راح يدير لي commit من الاخر للاول يا اخي. سما ال commit الاولى هي الاخرى اللي كانت create html file. انا درت ها ال commit الاولى create html file and write some code in it، كانت على 10 و11 دقيقة و34 ثانية 2024. يشفى لك على la date بالتدقيق يا اخي. ال commit ال deuxième add a paragraph to the file، اجوتينا paragraphe لل file تاعنا اللي درناها على 10 و22 دقيقة و57 ثانية 2024، 1 سبتمبر. سما راه يشفى لك على كل خطوة درتها في ال projet تاعك. سما تخيل دوك عندك projet فيه في الاخر مرة فيه ما باليش انا مثلا فيه 100 commit ولا حاجه. سما متخيل بلي في الاخر تاع ال projet تاعك راح يكون عندك كامل الخطوات اللي درتهم من ال A لل Z. Init نديروها بعد ما نفتحوا ال folder، ماشي قبل ما نفتحوا ال folder، لانه اصلا كي دير init معناتها راك درت initialisation لل folder هذاك داخل ال Git. تسمى اول حاجة لازم تكري ال folder قبل وتدخل بال VS Code داخل هذاك ال folder وباه دير git init. هذه وقتها نديرو ال git init. OK، قلنا بلي ال git log راهي تخرج لنا l'historique تاعنا. OK، دركا كاين مثلا واحد ما يفرقش ما بين المراحل هذو في ثلاثه، اللي هي ال unmodified وال modified وال stage. واش معناتها ال head وال master؟ ال head وال master هذو راهم branches. الفكرة تاع ال branches اذا كفانا اليوم الوقت نديروها. لا ما كانش راهي تولي حاجة avancée شوية تاع ال branches. سما دوك حنا ال Git رانا دوك، سما رانا حنا كي نديرو Git رانا نبنيو في شجره. يا اخي، كي رانا نبنيو في شجره، رانا نبنيو في شغل في branche من هذيك الشجره. ال branche هذا كي تكري اول حاجه، par défaut راح يكون ال branche اسمه ماستر. يا اخي، بصح وشنو هو، تقدر من بعد تكري branches واحد اخرين. سما ما ندخلوش في التفاصيل هذو باش ما تخلطش علينا برك. قلنا باللي كيفاه نعرف واش من status راني، est-ce que راني في unmodified ولا modified ولا stage. شفاو مليح على les couleurs هادو: ال unmodified معناتها حمراء، ال modified معناتها خضراء، و stage معناتها بيضاء. يا اخي، حاليا كيما راني دركا، كل واحد يكتب لي واش من خطوة رانا، est-ce que رانا في unmodified ولا modified ولا stage. كل واحد يكتب لي واش من خطوة رانا، est-ce que رانا في unmodified ولا modified ولا stage، وكل واحد يقول لي علاه. bon، اللي قال لي stage علاه، واللي قال لي modified علاه، واللي قال لي unmodified علاه. OK، الاغلبية قالوا unmodified، bien sûr unmodified. bon، رانا جماعة هذا وين كرينا new version. يا اخي، هذا وين كرينا new version. بعد ما نكريو new version مباشرة راح نكونوا في unmodified. new version هذيك كي نبدلو فيها نوليو في modified. كي نديرو git add، بعد ما نديرو git add باش نكونو في stage. كيف راح نكونفيرميو بلي رانا في unmodified؟ كاين واحد la commande اسمها git status. دوك نكتبها لكم لهنا، git status. كي تكا git status راح يقول لك nothing to commit، nothing to commit. كي يقول لك nothing to commit معناتها رانا في unmodified. كي يقول لك nothing to commit معناتها رانا في unmodified. يا اخي، نسيو نبدلو في ال fichier، مثلا نسيو نفاسيو ال paragraphe هذه، نسيو نبدلو في ال fichier. نسيو نبدلو في ال fichier. يا اخي، كنا كاتبين paragraphe، ها ندير contrôle Z. كنا كاتبين paragraphe. يا اخي، نفاسيو ال paragraphe هذا، نعاودو نوليو للخطوة الاولى هذيك تاعنا اللي درناها. يا اخي، ونديرو git status. كي نديرو git status راه يخرج لك هنا باللي راهي modified، راهي بالاحمر modified. خلاص، بعد ما بدلنا في ال fichier تاعنا، بعد ما درنا edit راح نكونوا في ال modified. يا اخي، بعد ما درنا edit رانا في ال modified. كيف نتحققوا بلي رانا في ال modified؟ نكتبوا git status ويكتب لك بلي رانا في ال modified، يعني ال index.html هذا راهو في وضعية تاع modified. قلنا بلي git status نستخدموها باش نعرفوا الوضعية اللي رانا فيها، اللي هي modified. درك بعد ما نكونوا في ال modified، يا اخي، كي نحبوا نروحوا لل stage هنا نديرو git add، نروحو نديرو git add، git add index.html، git add index.html، ونديرو git status، راح تخرج لنا خضراء وراح تخرج لنا modified. هكذا. الاولى كانت حمراء معناتها ها no changes added to commit. هنا خضراء راح يقول لك changes to be committed، معناتها راهي لهنا في stage وراهي واجدة to be committed. انا قلت لكم هذه stage بمثابة قاعة انتظار باش توجد باش تكريا new version. خلاص، قلنا بلي بعد ما درنا git add ودرنا git status بعد ما درنا git add ودرنا git status طلعت لنا خضراء، modified خضراء، معناتها changes to be committed. قبيل كانت modified حمراء، دركا راهي ولات modified خضراء. يا اخي. بعد ال git add مباشرة نديرو git commit -m ونخليو un message، خليو un message. Bon لازم دير git add، لازم دير git add باش في ال git status تخرج لك modified خضراء. في البداية مرة كي ما دير والو راح تخرج لك modified حمراء. Bon بعد ما نديرو git commit ونخليو un message، حنا واش درنا في الخطوة هذه؟ درنا ريموف للباراغراف، نديرو ريموف باراغراف. واش معناتها -m؟ هو c'est un paramètre معناه message، تسمى git commit message، نخليو ال message تاعنا ريموف باراغراف ونديرو OK. هنا راهي تكريات version troisième. شكون يقول لي كيفاه نديرو باش نروحو نشوفو les versions تاعنا اللي تكرياو؟ هذا وين شوي درناها. كيفاه نديرو باش نعرفو l'historique تاعنا؟ Git log، يعطيكم الصحة. نديرو git log يطلعوا لنا les versions تاعنا. Bon نهبطو بالسهم هكذا، الاولى ريموف باراغراف اللي هي الاخرى، اللي قبلها add paragraph to the file، الاولى مرة create html file and write some code in it. نتكاو Q باش نخرجوا من الوضعية هذه. Est-ce que الى حد الان فهمنا واش كنت نشرح قبيلة لهنا؟ في البداية راح نديرو git init اللي راح نديروها مرة واحدة برك، راح نكونوا في وضعية unmodified. بعدها نديرو edit ال file تاعنا باش نكونوا في وضعية modified. كي نكونوا في وضعية modified نديرو add to stage. كي نديرو add to stage راح نكريو new version. جماعة اذا كنتوا تعرفوا شوية HTML و CSS راح نخدموا على projet réel بال HTML وال CSS، وراح نبارطاجيوه في ال GitHub من بعد، وراح نديروا له ال git تاعو، وكل ما نخدموا حاجة نديروها. اذا كان تعرفوا HTML و CSS حاجة خفيفة، نديروا projet صغير ونسيو نحطوه في ال GitHub من بعد، ونسيو نديروا له شغل git track. جماعة اللي يعرف HTML و CSS يكتب باش نسيو نخدمو على projet صغير ونديرو له من بعد نبوبليوه في ال GitHub. OK bon جماعة HTML ليش حاجة خفيفة برك. OK راح نعاودو جميع les étapes من ال zéro. اي واحد ما فهمش قبيلة ولا كش ما راحت له راح نعاود من ال zéro مرة. راح نعاود نولي للبيرو ونكريو new folder نسميه login. راح نكريو login form خفيفة، نديرو create folder واسمه login. نروح لل VS Code، ندير file، ندير open folder ونخير login اللي كرييتو هذا وين، ونتكا open. OK راني فتحت دركا ال login. وشنو هي اول خطوة نديرها؟ راني دركا في projet جديد مرة. وشنو هي اول خطوة نديرها دركا؟ راني في projet جديد مرة دركا. وشنو la commande الاولى اللي نكتبوها؟ يعطيكم الصحة git init. نديرو git init تكا OK. راح يقول لي initialized empty git repository in un chemin. جماعة لازم تكريو dossier جديد مرة خارج تاع قبيلة باش ما يقولكمش بلي هذا ال repository راه تكزيستي déjà من قبل، باش ما تريبيتيوش git init deux fois. بعد ما درنا git init راح نكريو deux folders المرة هذه، ما نحتاجوش غير HTML، نحتاجو HTML ونحتاجو CSS. نديرو index.html ونديرو style.css. نكريو deux fichiers index.html و style.css. OK est-ce que كامل واصلين ورانا لهنا؟ كرينا projet جديد، درنا git init، كرينا HTML file وكرينا CSS file. دوكا نبداو نخدمو على ال login تاعنا. في البداية مرة نروحو لل HTML، نديرو علامة تعجب ونتكاو entrée، نديرو علامة تعجب ونتكاو entrée باش يخرج لي le code الاساسي اللي نخدم به les projets تاعي. Git status untracked state على بالي، لانه في البداية مرة مازال ما درناش git add. تسمى مازال ما بداش ال Git يدير track لهاد les fichiers. OK، est-ce que في sub folder؟ سؤال مليح بزاف. نعاودو نديرو git init؟ لا لا، git init تندار خطره واحدة برك نهار نكرييو le folder global تاع ال projet تاعي. سؤال مليح بزاف هذا. قلت لكم باللي مثلا عندنا projet فيه des fichiers، des files واحد اخرين، est-ce que نعاودو نديرو git init؟ git init ندير خطره واحدة في ال projet برك، هذا ما كان. Bon جماعه، قلنا باللي في ال HTML نديرو علامة تعجب ونكليكيو entrée باش يجينا هذا le code اللي راح نبداو به ال projet تاعنا. كي تكون عندنا login، bon، OK. Bon جماعه، في البداية مرة راح نديرو container، راح نديرو div يا اخي. في البداية مرة راح نديرو div. الجماعة اللي ما تعرفش HTML، دوك نكتب لكم le code، دوك ندير لكم copier coller le code، تكوبيوه directement. Bon، راح نكريو un div ونديرو فيه h1 ونديرو فيه login form. نديرو div ونديرو h1 ونكتبو login form. الجماعة اللي حبت يجيها هذا la page لهنا وتبين le projet تاعنا. نروحو les extensions ونكتبو، دقيقة برك، نروحو les extensions ونروحو live preview. هاي كيف جاية. اللي حاب تبان له la page تاعو لهنا، اللي حاب تبان له la page تاعو لهنا كي يكون يكتب في الكود، يروح يتيليشارجي live preview extension. OK، درنا h1 نسميوه login form. بعدها نديرو label. بعدها نديرو label. في ال label هذا واش نكتبو فيه؟ نكتبو فيه ايميل. ما اللي ما لحقش اي خطوة ولا يقول لي. قلنا كرينا div فيه h1 فيه login form، بعدها عندنا label فيها ايميل، بعدها نديرو input. بعد ما نديرو input نديرو break باش نوليو للسطر. نعاودو نكتبو label واحدة اخرى نديرو فيها password. نعاودو نديرو input واحدة اخرى نديرو ال type تاعها. كيفاه نخليو ال live preview يمشي؟ في ال fichier HTML نلقاو هنا مكتوبة p، هاي الفوق اللي هنا p، نكليكيو عليها. ها نحيها انا مره، ها انا راح نحيها مره. نكليكي على ال p اللي راهي لهنا، كي نكليكي عليها يخرج لي ال projet تاعي. ها OK، نديرو input نديروها for password، نديرو break. OK، bon جماعه، normalement le code يبان يا اخي. راح نزيد نكبر لكم اكثر باش يزيد يبان le code. OK، ها le code تاعنا. عندنا un div، عندنا h1 اسمه login form، عندنا label email، عندنا input type text، عندنا label واحد اخر، وعندنا password. وفي الاخر مرة نديرو un bouton راح نديرو فيه submit. Bon، le code تاعنا دوك نبعث لكم في الشات. كيف نافيشي le code تاعي في ال navigateur؟ قلنا بلي كاينه extension اسمها live preview. تستالي l'extension، تروح لل fichier HTML وتتكا في ال p هذه الفوقانيه ويخرج لك le fichier تاعك لهنا. OK، وينها اللي الفوق؟ OK، بعد ما طلعي live preview كي راح تلقاي p، كاين واحد المربع مكتوب فيه p. ها عندي انا، ها كاين مربع مكتوب فيه p. بعد ما نطلعوا live preview نتكاو عليه. تخرجنا la page تاعنا. خلاص est-ce que كامل وصلتوا لهنا؟ جماعة est-ce que كامل وصلتوا وين راني واصل انا؟ مليح. OK جماعة، بعد ما مشينا شوية في الكود تاعنا نسيو نكريو version. نسيو نديرو version، نديرو contrôle G باش نبينو ال terminal تاعنا. OK، ونديرو git add ونكتبو هنا مور git add. واش نديرو؟ Est-ce que نديرو index HTML ولا style CSS؟ بعد ال git add est-ce que نديرو index HTML ولا ستايل سي اس اس؟ اندكس اتش تي ام ال، باسكو اندكس اتش تي ام ال هو اللي موديفينا فيه. في حالة نموديفيو فيهم في زوج كيفاه نديرو؟ Est-ce que نكتبوهم في زوج مور بعضاهم ولا نكتبو واحد مور واحد ولا كيفاه نديرو؟ في حالة اننا موديفينا عليهم في زوج ضربة واحدة كيفاه راح نديرو؟ Bon جماعة سؤال، إذا موديفينا عليهم في زوج index HTML و style CSS في نفس الوقت كيفاه راح نديرو git add؟ OK، git add index HTML style CSS. نفترضوا بلي غدوه في مشروع معين عندي 30 fichiers، est-ce que من المنطقي est-ce que 30 fichiers هذوك نكتبوهم مور بعضهم كامل؟ نديرو folder. مليحة الفكرة. OK، كيفاه نديرو؟ كي يكون عندنا بزاف les folders ونحب ندير لهم add ضربه واحدة ندير un point، ندير point سما تولي git add point. في حالة ما اذا عندي بزاف des folders حاب ندير لهم add ضربه واحدة نديرو git add point. شوفوا عليها هذه. Bon، نديرو git add index.html، نتكاو entrée. مور ال git add كالعادة نديرو git commit -m ونديرو un message. واش نخليو في ال message تاعنا؟ نديرو create html file and create login form in it. Bon جماعة، دير اي message راك حابو انت، وشنو هو يوصف الوضعية اللي راك فيها برك. انا كتبت create html file and create login form in it وانت entrée. هنا راهي ندارت version لل projet تاعي، هنا راهي ندارت version لل projet تاعي. هنا راهي ندارت version لل projet تاعي. OK، دركا خلصنا ال HTML تاعنا. دركا نروحو لل CSS. يا اخي est-ce que كامل راكم واصلين كرييتو version باش نروحو نبدلو شوية في ال CSS ولا خاطي؟ Bon جماعة، اللي عنده اي مشكل يقول. OK، راكم واصلين bien. OK، نروحو لل CSS. اول حاجة اللي حاب نديرها في ال CSS هي انه login form هذه نحطها في النص. كيف نحطها في النص؟ نديرو div ونديرو هذا. Bon، ال code دوك نخليه لكم، نخليه في ال centre. نديرو text align center. بعد ما نديرو display flex. Bon جماعة، باش نسونطريو حاجة تكون داخل div رايح ندير display flex text align center، والله عفوا اني غلطت، نديرو align items center. OK، من المفروض انه ال login form هذه وهذو كامل يوليو للنص. شكون يقول لي علاه ما ولاوش للنص؟ OK، واش معناتها display flex؟ Display معناتها ظهور، flex معناتها شغل flexible مرنه، معناتها هذا ال div اللي راهو يحوي هذا ال login form كامل نديروا لها وضعية flexible. Flexible معناتها نقدر نبدل فيه كيما نحب، من بين الامور اللي نقدر نديرها في ال flexible انني نقدر نقلب les éléments كامل في النص هكذا باستخدام ال align item center. دركا علاه ما ولاوش هذو للنص؟ شكون يقول لي علاه ما ولاوش هذو للنص؟ راني درت كود، لاه ما مشاش لهنا؟ OK، يليق link، بارك الله فيه اللي قال لي هذا يليق link. نروحوا ل HTML، لينكيو CSS تاعنا. كيفاه لينكيوه؟ ها معاودوا ولاو للنص، نفسدوا déjà. ها المهم صار لهم تغيير باللي في البداية ما كانش عندي link. OK، bon، نروح نبدلو، ما نديروش هذه الطريقه، نديرو طريقه واحدة اخرى، نديرو h1 text align center. بعث لنا الكتيبة تاع الكود من فضلك. bon، CSS راني بدلت ودرت فيه غير هذا برك، درت h1 اللي هو هذا ودرت فيه text align center. text align center معناتها نقلبوه في النص كيما راهو درك. OK، bon جماعه، راني حاب ال background ما تكونش بيضاء، راني حاب لون واحد اخر. نديرو div، نديرو background color، نديروها هكذا، نديروها violet. نديرو div، نديرو background color، نديروها violet. نديرو padding اللي هو l'espace اللي من داخل، لانه l'email و password وهذو راهم محشورين. نديرو padding 20 pixels باش يولي كاين espace في ال form تاعنا هكذا. نديرو padding لهنا. نروحو لل email وال password، هذو نكبروهم شويه. بغا نسي ندير حاجة خفيفة برك باش غير باش نديرو ال commit من بعد برك. سي نديرو label، نديرو font size 20 pixels. bon، كيفاه درت ال link؟ بعث لنا الجملة تاع ال link. هاي الجملة تاع ال link، بصح شرط انك تكون مسمي ال file تاعك style.css. كنت تكون مسميه مثلا حاجة اخرى، تكتب حاجة اخرى هذيك لهنا .css. OK، عندنا font size 20 pixels. روحوا لل bouton هذه التحتانيه، روحوا لل bouton التحتانيه، نزيدو نبدلو فيها، كبروها شوية. OK، bon، normalement هكذا راهي مقبولة شوية ال formulaire. راح ندير لكم الكود تاع CSS في الشات. هاو le code راهم ندير في ال chat. Bon، login form درتها في النص، بدلت ال background color قلبتها وردي، قلبتها هذه mauve. L'email وال password هذو كبرتهم شويه، وال bouton كبرته شويه. درت خدمة خفيفة برك باش نسيو نفهمو ال concept كيف يخدم برك. جماعه، est-ce que راكم واصلين لهنا وراني واصل انا باش نزيدو نديرو version واحدة اخرى؟ OK، مليح. دركا واش نديرو؟ نديرو git add. هنا كاين truc خفيفة هنا. دوكا واش بدلنا؟ بدلنا HTML ولا CSS ولا في زوج؟ واش بدلنا المرة الاخرى هذه بعد ما اجوتينا version؟ شكون يقول لي واش بدلنا؟ بدلنا CSS، CSS both. Bon جماعه، بدلناهم في زوج على خاطر حتى ال index.html انا زدنا له link لهنا، تسمى بدلناه. جماعه، le changement لو كان نزيدو espace، espace يتسمى changement. وكيفاه قلنا قبيلة كي يكونوا تشونجيو في زوج كيفاه نديرو؟ نديرو git add point. Point معناتها كلش، point في l'informatique معناتها الحالي. معناتها كي نديرو git add point معناتها les fichiers اللي راهم داخل ال folder هذا اللي حلينا هذا وين كل ندير لهم add. OK، نديرو git add point ونتكا entrée. Git add point هي نفسها git add index وال CSS مع بعض. كي نحبو نديرو كلش مع بعض نديرو git add point. OK، git add point. بعد ال git add logiquement يجي ال git commit un message. نكتبو في ال message واش نحبو نديرو، مثلا add some styling and linking. CSS ونديرو entrée. هنا راهي تكريات ال version deuxième. ال version الاولى كرينا HTML، ال version deuxième كرينا CSS. Est-ce que راكم كامل واصلين لهنا؟ OK، دركا انا نحب نروح نشوف l'historique تاعي. كيفاه ندير؟ ندير git log، لازم تشوفوا على les commandes. OK، git log، la commande الاولى ولا ال commit الاولى نديرو create html file and create login form. Deuxième، add some styling and leaking css. خلاص، تسمى هنا عندنا زوج commit. OK bon جماعه، راني حاب الاجابة تاعكم كامل، رانا في 24 واحد. Est-ce que كامل وصلنا لهنا باش نروحوا دركا للخطوة الثانية اللي هي ال GitHub؟ و est-ce que كامل فهمنا واش رانا واصلين لهنا؟ يعني وين رانا واصلين لهنا؟ Est-ce que كامل رانا فاهمين ورانا فاهمين كيفاه نديروا les commandes؟ OK، دركا نروحو نشرحو واحد الحاجه. يا اخي تبعوا مليح لهنا. OK، حنا هاو ال projet تاعنا، كاتب لهنا your project، هذا هو ال projet تاعنا يا اخي. Donc ال projet تاعنا هذا راهو local، راهو في ال PC تاعنا برك. دركا غدوه في الجامعة ولا في الخدمة ولا راح يكونوا كاين بزاف ناس في projet واحد. حنا نفترضوا بلي عندنا projet فيه développeur 1 و développeur 2، développeur 2 عفوا، وانت يا اخي. Est-ce que من المنطقي انك تعطي لهم l'accès لهذا وهذا، انهم يدخلوا لل PC تاعك وكل دقيقة يجيو يهزوا الكود تاعك واش بدلت فيه واش زدت فيه واش نقصت فيه؟ Est-ce que هاد الحاجة تصلح في l'informatique، انك تمد لهذو les développeurs في زوج l'accès لل PC تاعك، كل يوم يجيو يدخلوا لل PC تاعك يشوفوا واش درت في الكود، واش زدت، واش نقصت؟ هاد الحاجة ما تصلحش يا جماعه، انا نقراو informatique، هاد الحاجة ما تصلحش. سما واش خممنا؟ خممنا اننا نحطوا ال projet تاعنا في بلاصه، البلاصة هذه راح تكون outside of my PC، راح تكون خارجه ال PC تاعي وخارجه ال PC هذا وخارجه ال PC هذا. افضل مكان لعمل هذا الشيء هو الانترنت ولا ال cloud. لذلك ظهرت خدمة واسمها GitHub. ال GitHub هذا هو موقع استضافة للاكواد تاعنا، هو عبارة عن شغل مخزن تاع مشاريع، مستودع يا اخي. سما واش ندير في الحالة تاعنا هذه؟ انا راني عندي ال projet تاعي راه في ال local PC تاعي، وعندي développeur 1 و développeur 2 معايا في ال projet يا اخي. واش ندير؟ ندير publish لل projet تاعي في ال GitHub باش يولي عنده l'accès لهذا ال développeur 1 و développeur 2. هذا ال développeur 1 و développeur 2 كي يحبوا يهزوا النسخه، كي يحبوا يبدلوا في ال projet تاعي، يوليو يهزوا نسخه spéciale خاصة بهم، ما يقدروش يبدلوا في النسخة تاعي. النسخة تاعي تبقى تاعي انا، ونبقى نقدر نبدل فيها غير انا برك باش ما يصراش اختلاط. سما انا بعد ما ندير publish لل projet تاعي في GitHub يا اخي، رايح هذا ال développeur يهز نسخه copie من الكود تاعي، يديها لل PC تاعو ويبدل فيها كيما يحب، يزيد، ينقص، يدير واش يحب. بعد ما يخلص ال modification يعاود يدير لها publish في ال GitHub. نفس الشيء ال développeur 2 هذا يجيب copie من ال version تاعي اللي درت لها publish انا في ال GitHub، يبدل فيها ويدير فيها واش يحب، يحب ينحي، يحب يدير، يعاود يقلبها في ال GitHub. هنا عندنا بلاصة نحفظوا فيها الكود تاعنا وتكون فيه هذاك هو الكود، هذاك هو الاصدارات اللي كاين تاع ال projet تاعنا راح يكونوا كامل في ال GitHub. اي انسان في ال projet تاعك يحب يتعرف على ال projet، يحب يهز les codes تاعو، يروح لل GitHub يلقى ال projet هذاك. Donc حنا عندنا projet تاعنا، كيفاه دركا نحطوه في ال GitHub؟ اولا est-ce que فهمنا علاه ندارو ال GitHub؟ وش هو الحاجة اللي خلات، وش هو المشكل اللي صرا باه درنا GitHub؟ OK مليح. اغلق الراغي. OK مليح. دركا كيفاه نبارطاجيو تاعنا في ال GitHub؟ okay، ندخلوا لل GitHub. okay جماعه، روحوا لل GitHub. عندي connexion شوية ثقيلة برك. هتشوف مسكين، يلا مسكين. okay، ها ال GitHub. bon، راني حل compte في ال GitHub. bon جماعه، اي انسان عنده GitHub، اي انسان حال compte GitHub عادي يا اخي. اللي موش حال compte GitHub يروح يحل compte GitHub. يا اخي. Okay، ال GitHub في البداية راح يجينا كيما هكذا، راح يجينا كيما هكذا. راح نديرو sign up. راح نديرو sign up. Okay، راح يدير لك enter your email. حل compte على روحك، ماكش حل compte هنا دير your email، عاود دير continue. خلص مرة راح. سما دركا اللي هاب كيما هكا عنده compte، اللي ما عندوش compte لكم دقيقة ولا زوج. لو كان est-ce que حل ال compte GitHub. GitHub. والله بزاف.